السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم الكريب المحبوب للجماهير، كنتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا البنات ب like. اول حاجة عندي هنايا زوج بيضات، عندي هنايا زوج sachets ديال ال vanille، يمكن لكم تعملوا غير واحد، انا كنبغي ال vanille بزاف. هنايا كنضيف هنايا زوج معلقات ديال السكر سنيده. بالنسبة للسكر البنات كيبقى اختياري. قبيصه ديال الملحة، زوج معالق ديال الزيت، كنضيفو زوج كيسان ديال الحليب. بالنسبة للبنات انا غادي نخلط هنايا في Moulinex او في الطراب الكهربائي، يمكن لكم تعملوا غير في البانيو او في شي حاجة اللي ارتحيتوا فيها، غير بالطراب اليدوي. هنايا البنات عملت زوج كيسان ديال الحليب، ونفس الكاس اللي عبرت به ها هو هذا كاس العنيبه، وعبرت به كاس ديال الماء كذلك. هنايا البنات كنضيف الطحين. بالنسبة للطحين البنات عملت زوج كيسان ديال الطحين. ها نتوما كتشوفوا البنات الخليط ديالي. هنايا ضفت نص كاس ديال الطحين، يعني زوج كيسان ونص المجموع كامل. خليته يرتاح واحد 10 دقائق في الثلاجة. ودابا سخنت المقله ديالي وبديت كنطيبو. ها نتوما كتشوفوا البنات بهاد الطريقة هذه. ها هو من بعد ما وجد لي، والتزيين كيبقى اختياري البنات. كنتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا ب like والاشتراك في القناة، وتبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاحباب. السلام عليكم.